عسلامة يا جماعة، ومرحبا بكم من جديد في قناتي كوكينج ريما، وإن شاء الله رمضانكم مبروك. اليوم باش نعملوا مع بعضنا خبز الزيتون، حاجة سهلة وسريعة ومن أبن الوصفات اللي نودكم بها. أنا نحب برشا خبز الزيتون خاصة في رمضان مع ريحة الزيتون وفوق الطاولة، حاجة من أسهل ما يكون وبنينة ياسر. أنا مانيش باش نحرمكم من الوصفة وباش نعطيكم المقادير، والمقادير باش تكون مضبوط. جبت 400 غرام سميد أرطب، حطيت عليه 100 غرام فرينة بيان سور بعد ما غربلتهم. هنا باش نزيد عليهم ما قيمته 8 غرامات خميرة خبز ومغرفة سكر عادية، وباش نزيد عليهم 5 مغارف زيت زيتونة نبثثهم بالكدا، وباش نلمهم ب 350 مليلتر حليب. وما ننساوش لهنا عندي أفاح الخبز، ريحة بسم الله ما شاء الله. وباش نزيد عليهم ما ننساوش مغرفة الملح في الآخر. أنا الحليب متاعي دافي، باش نبدا نلم في الخبز متاعي وفي العجينة متاعي بشوية بشوية لين تتلم وتولي عجينة متماسكة وكذلك طري. أنا نلم العجينة متاعي بالطرف الطرف، وبما أنه رمضان أنا ما جبتش برشا نكملها، حطيتها تتعجن في العجانة وزدت عليها في الآخر 50 غرام زبدة. العجنة متاعها ما أقلش من 7-8 دقائق لين العجينة متاعي تولي رطبة وطري. أنا باش خليها تتخمر بما أنها الدنيا باردة ما أقلش من ساعة. وهنا بسم الله ما شاء الله بعد ساعة ما تخمرت باش نقص عليها كعيبات بصل أخضر وكعيبات زيتون ونحطهم في وسط العجينة متاعي من داخل، ونلم عليهم بالطريقة هذه. مني ندخل الهواء للعجينة باش تجي طرية وهشوشة، ومني كذلك ندخل كمية البصل والزيتون فيها بالطرف بالطرف من الجناب الكل، حتى لين العجينة متاعي والمكونات يتداخلوا في بعضهم. ونحطها على البلون دو ترافاي اللي رشيته بشوية فرينة، وباش نقسمها لثلاثة خبزات. جبت لي لهنا 3 خبزات كبار وواحدة صغيرة. هنا باش نقص الخبزة الأولى نحطها على جنب، شوفوا العجينة طرية بسم الله ما شاء الله. وباش نقص الخبزة الثانية ونطرحهم على اطباق الفور متاعي، نزينهم كما قاعدين تشوفوا بالبصل بالزيتون فلفل برلعبيد اللي عندكم، تحبوا تزينوها بالطريقة اللي تحبوها. المهم لكم الاختيار في اللي تحبوا تحطوه في الخبز متاعكم. الريحة متاع الزيتون والبصل مع واحد صايم بسم الله ما شاء الله. وما ننساوش خليت الفور متاعي قبل ب10 دقائق على 200 درجة يسخن. هنا راهو بعد ما حطيت لها الزينة متاعها من البصل والزيتون راني باش نزيد نخليها تخمر ربع ساعة. أنا نزين بالبصل اللي عندي بالأشكال اللي تحبوا بالطريقة اللي تحبوها انتوما. هنا زدتها شوية بصل أحمر، شوية زيتون، شوية اللي يحب يحط معدنوس يحط، فما عباد يزيدوها زيادة شوية ثوم مع شوية زيت باش تعطي ريحة وطعمة. أنا ما نحبدوش برشا خاطر يعطي شوية مرارة. وما ننساوش زادة كيف كيف في الآخر ندهنوا الخبزة متاعنا بفص عظمة أصفر وشوية حليب باش تعطينا كاللمعة. يعني الكعيبات الكل زينتهم. هذه العجينة متاعنا وهذوما الخبيزات بسم الله ما شاء الله. نحطهم ديجا في الفور متاعي مسبق السخانة 200 درجة لمدة 20 انتوما والفور اللي عندكم 20-25 دقيقة، ما تطيبوهمش برشا راهم يجيكم بعد يابسين. وهذه الخبزات متاعنا بسم الله ما شاء الله، الريحة ودكم ومن شهيكم طريين هشوشين طيبين في حقهم. وننصحكم تجربوا الوصفة على خاطر من أروع الوصفات زيادة كيف كيف اللي مجربتها وكل عام في رمضان نستعملها. إن شاء الله وصفة اليوم عجبتكم، إن شاء الله تجربوها وترجعوا لي في كومنتير وتعطيوني رأيكم. شهية طيب.